الجزء الثاني تاع la vidéo الاولى اللي شفتوها تاع la salle de bain. دوك تشوفوا ال résultat في الاخير، ما شاء الله. نتوما تقدر تنسبيريكم ولا تخدموا ال client تاعكم الا كنتو حابين تخدموا la maçonnerie. Donc هذه هي، كما قالت في الفيديو السابقه، هي عندها 25 سنه. هذه هي la salle de bain وحتعاود لها ال décor. Donc كما قلت لكم في فيديو سابق انه هذه هي باباها هو اللي كان يخدم هذه هي la maçonnerie، وهي خدات هذه الحرفة من عند باباها، وهي تانيك دوكا باش ديفلوبات l'activité تاعها دخلت في les réseaux sociaux. وهما من اصول برتغاليه، يعني elle est portugaise. ولازم تعرفوا بلي la communauté portugaise elle est très solidaire. واش معناها؟ معناها يتعاونوا ما بيناتهم ويرفدوا بعضهم، وهما معروفين بالبنيان في العالم كامل. Donc هي كما شفتوا الخطرة الاولى كسرتها كامل، وهذاك اللي كسرته هي اللي داتو رماتو. يعني كي تحل انت société لازم تاخذ en charge كامل هذيك واش كسرت، لانه لازم انت ديرها لانها تدخل في la prestation تاعك. Donc انت soit انت اللي ديرها، تروح تكري كاميون، وهذا الكاميون تعمرو وترميه في منطقة مخصصة للامر هذاك، تخلص عليه bien sûr، و généralement يجيبوا une benne، ولا نتايا تسوتريتي. Donc voilà، راكم تشوفوا الخدمة كملت، ها هي la salle de bain. Donc انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، وان شاء الله بالتوفيق لكم، وسلام.